يعجبك بالبنيه شكلا وانطباعا؟ عيونها شلونك مثل عيونك تكون، وانطباعا يعني كل ما تتصنع. شكلا خشمها، اول ما باوع على خشمها، اذا خشمها كبير تسقط من عيني وحق والله. خشمك صغير. احلى ما بيها خشمي. عم خشمي كبير؟ لا والله شو خشمي كبير؟ هاي انطباعا شو يعجبك بالبنيه اول ما تشوفها؟ غير شخصيتها مثل ما يقولون. شكلا طولها وملامحها، خشمها صغير. وخشمها صغير. قد الطول؟ 170 وفوق. دنقة. وانطباعا؟ محبوبة. الكل يحبها؟ لا يعني محبوبة، مو يعني دمها مو جامد. شكلا عيونها، وانطباعا الصراحة. الصراحة. يعني أول ما تشوف البنية أول شيء يجذبك إلها؟ عيونها. الشكل العين وطول. ضروري. ليش العين؟ ليش اختارت العين؟ يعني حتى فتشبه عليه. كل شيء يقدر يتشذب عدا العيون ما تشذب. يعني اكثر شيء المنطقة الخدود مالتها والرصعه اذاعتها. هاي انطباعا نكون يعني ما اقول لك كون اجتماعي اهم شيء يعني، وصورتي هاي هذا الحلو به. حسب تصرفات. شكلها ما يهمني يعني صراحة. ليش التصرفات؟ طبعا يعني تكون خجولة حبابة. هو المفروض يعني اكثر شيء المفروض تصير بريئة، يعني اهم شيء البراءة. شغله ثانية الانوثة يعني. والله الحقيقة اريدها حسن خلق واخلاقه. والله العظيم صوته يخبل. قولها للبنات يلا. الله عليك الغنيتها لها. شو تغني للبنات؟ شو تقول للبنات؟ الشمس قد قسمت نصفين لي ولها، النور في خدها والنار في كبدي، النور في خدها والنار في كبدي، ويلي ويلي.